فين عملية تمت بنجاح، ما بقات حتى وحده. هادو هما الجميلات اللي باغيين حنا. هما اش بالك السي نبيل في هادشي؟ هذاك الشيء السي محمد اقترح سي انت غيكون ناضي. العبديه ديال الشياطمه. تحية للناس الشياطمه وتحية للناس عبده. وتحية لخويا حسن الكزار. تحية لحسن. ما نساوش. هذاك راه هو المعلم ديالي. شي غادي مزروب، ما كتشوفوا ما تقول على التعطل ولا ما كاينش شي حاجة ديال التعطل. والله الا بنينا ودانا به. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم كما كتشوفوا جينا عند ولد الخيمة وما جيتش بوحدي، جيت انا وواحد الصديق اسطورة في الطياب، واليوم غيطيب لينا واحد الكفتة ملكية بواحد الطريقة اللي زوينة وزوينه بزاف ان شاء الله. دابا غندخلوا وغنعرفكم على الصديق. شكرا لكم على ال support، شكرا لكم على الدعم ديالكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خويا محمد، وحنا خويا راك شي كلشي بعينك، تقدينا هادشي وبغينا ان شاء الله هاد اللعيب اللي غنصايبو بغينا رشيد يولي يصاوب الناس ان شاء الله. هذاك الشيء علاش غادي نبارطاجيوه مع الناس ونبارطاجيوه مع رشيد خويا. عندنا ال pistache، pistache واللوز، وعندنا كريكيعات خلطه سحريه. لا لا شوف داك الشيء معشب المعلم. ها المهم ما كنضربش ونزقل ياك. ها امور مضبوطة ياك. بغيت نعرف هاد اللحمة دابا اللي القبيلة كتبان لي كتصاوب فيها، بغيتك تقول لي عليها شنو هي هاد اللحمة هادي؟ هذا faux filet. اييه. وهذا ال filet. وهذا ال filet. هذا اغلى من هذا. هذا هو اللي كيتحزم بالقنبه. لا هذا هو اللي كيتحزم بالقنبه. هذا هو اللي كيتحزم بالقنبه. وهذا ال filet هذا كيكون تحت من الكلوه. كيكون تحت من الكلوه بحال قلتي طيب على الظل. طيب على الظل ياك. هو اللي كيدير لك اللحمة ديال الظل. كنديروا واحد شوية اللحمة ديال الظل وشوية اللحمة ديال الجمل نخلطوها، بلا ما نديروا كلشي جمل، نديروا النص والنص وشي طريف ديال الدروه ديال الجمل. وصفه جديدة جديدة. بغينا كاع الناس يشوفوا هذا الفيديو هذا ويديروا بحال يجوا عندك ان شاء الله. حنا راه الناس راه كنشوفهم كيجوا عندك دابا المحل واللي جا شي اللي جا من الطرف ديالكم، فهذا المحل هو ديال الجميع، مرحبا باي واحد. بارك الله فيك. نقول لك كي جاتك بعد الخلطة اللي غنديروا؟ خلطه المعلم. ها كي جاك هذاك الشيء؟ خلطه مليحة ونشوفوا ان شاء الله في ال pistache غيتزاد ال pistache. اللي بغى يكبر النتيجة. ها اللي بغى يكبر. اللي بغى يتهلا في راسو يدير بحال هذه الوصفة هذه ومزيانه للبرد هذه. ياك كاين عندك فرماج حمرتها ونسيتي. رشيد راه جينا عنده راه فهمتي كبر بينا. راه كبير هذا محل محلكم. والله العظيم بالله كنشوفكم ديما. كي جاتك الرحمة بعدا الناس ديال مواليها الله يعمر هذا. ما سلمناش على هاد المتابعين اللي متابعينا ومتابعين الاخ نبيل، نسلموا عليهم. هذه قناة ديال خويا نبيل. تحياتي لهم، بغيتهم تتبعوا هذا الوليد راه مكافح ولد الناس، راه كنعرفو انا باقي صغير. لا ولا انا والله يسهل عليه والله ييسر ليه. كاو مكافح من الصغر، من الصغر هو يبيع مسكين الميكا صراحة نبيل. حنا كاع تعذبنا، هو راه شاف لي الظروف اللي مريت منها، هو راه شاف الظروف اللي. وشوف واش قال لكم رشيد، قال لك كان مسكين كيجي يشري من عندي الميكا باش كيمشي مسكين يدبر لراسو، كيبيع الميكا باش يجيب هذيك قوت ديال العيش ديالو. واش مكافح؟ مكافح ولد الناس. انت عرفتيه هنا ولا عرفتيه قديم؟ لا عرفته في درب النجمة. ياك. علاش انا كبرت تما، انا من البلاد ديواني في درب النجمة. pistache مسكين خضر شي. وين تبارك الله. تبارك الله على الشاف. صافي العملية تمت بنجاح، ما بقات حتى وحده. حتى وحده ما بقاتش. صافي كيبان لي داكشي كلشي تنق. هادشي كاين واحد الطريف هنا. هذا بسم الله. هذا راه خو رشيد، هذا هو اللي عنده الغنم في البلاد، راه تقريبا عنده واحد 300 راس ياك. اللي بغى شي حاجة مرحبا. الله يحفظك لينا. العيد الكبير ان شاء الله. هذه هي اللحمة الزينة ياك. ال faux filet. ال faux filet. وهذا ال filet باش الناس يعرفوا، باش لا جاو يضربوا بحال الضريبات. هذا filet. هذا ال filet زيد. واللحمة ديال الجمل فين هي؟ الدروه ديال الجمل. هذه الدروه. لا ما تكثرش واقيلا ولا كثر؟ لا لا كثر ما تخافش. ياك نيت باش يدور هذاك الشيء مع اللوز والكركاع. هادو هما الجميلات اللي باغيين حنا هما هادو الحيمات ديال الجمل. ودابا بقات غير الخلطة السحريه ياك رشيد. هاد الخلطة هادي كيبان لي مع الشباني. هادي خلطه ديال جرف الملح. تحية للناس جرف الملح وناس سيدي قاسم. خير. دابا غادي نديرو ان شاء الله زيت العود. زويته العبديه ديال الشياطمه. تحية للناس الشياطمه وتحية للناس عبده. تحية للناس الشياطمه الله يبارك. وتحية لواحد القضية، تحية للناس ديال اثنين الغيات والناس ديال السبت كزوله. ناس عبده والناس اثنين الغيات نشكرهم بزاف، هذوك مسقط راسنا. راه لي فرماج حمر. بقى لينا غير فرماج حمر غيقطعوا رشيد. اش بالك السي نبيل في هادشي؟ هذاك الشيء السي محمد اقترح سي انت غيكون ناضي. راه باين هذاك الشيء اخويا. عرفتي الفرماج مع الحيمات واللوز واللعيبات يطلع داك الشيء ناضي. شي طريف اخويا رشيد، شهيتيني في هاد التقطاع اخويا. ها راه اخويا شو رشيد عطاني الطرف الكبير، تعطيني الطرف الصغير. بسم الله بسم الله. الخلطة السحرية، قول قول. كاين ما كاينه خاوية رشيد باش يقول شي واحد كاين شي خليطه. لا دابا يجي يدخل عندي حتى المحل ويشوف كلشي، كنجيب السلعة كل نهار رشيد. ثلاثة العجوله اللي جاو، عجل البارح وجوج اليوم. ها هادي هي الختوريه اللي بقات الاخر ياك. تبارك الله. خذوا جاتكم اللي بقات ناكل انا. ما راشد ما مغديش كيبان لي يا اخو. والله يا خويا ما مغدي فاطر. شوف تغدى معانا. هاد الكره الارضية غناكلوها حنا مجموعين. ها هادي راه منا ماكله ودوا ديال راشد. هذيك اخويا هادي. العسلوع على الخيمة كاع ما مخلوع. ها انت المعلم معلكه. الكفتة كي دايرة تبارك الله. شبعانه بروشين. دابا الا جا عندك رشيد شي واحد قال لك دير لي بحال هاد الخلطة هادي تصوبها لي. دابا خصك تعرف واحد القضية، بحال الناس فين ما مشات تلقاه، ولكن ملي كتكون عند واحد الناس اللي زوينين وفسكن ما كيجيو عندك، ولكن الناس اللي غيجيو من طرفكم انا مأكد هذا غتهلا فيهم، هادي ضروري. الجو غيبغيو يعيشوا هادشي وغيدخل عندي هنا وغيشوف ماكينة وانا راه فاتح داكشي نقي تبارك الله. انا فاتح لهم بابي. ونشوفوا نطلعوا على المراية كي دايرة. 183 داكشي كيبان زينة. كي داير؟ شي مزيان. السلام عليكم، تحياتي. هذا من المتابعين وهذا جارنا. اللي قالت ما بقاوش يجيو قد تبارك الله. كيجي عندي صاحبي الخلالي وافي. ربي يكبر بك اخويا راشد. مرحبا والمحل محلك. محل محلك. اي واحد جا من المتتبعين ديالك اخويا الغالي وبغى هاد الوصفة راه غنوجدها ليه، والمحل محلكم. قول لي هاد الوصفة غتكون ان شاء الله في المحل، موجودة في المحل الحمد لله. هاد المحل درناه في المدينة ديال الرحمة باش كاع الناس ديال الرحمة ولا كاع المغاربة في مكانو يجيو ونوفروا لهم الجودة والمعقول والصفة. راه كيلقاوني انا، ماشي زعما غنجيب سلعه ونجيب بنادم اللي يبيع لهم، راه راني معاهم. والخيمه راه حريفي، راه ماشي شي واحد اللي والخيمه واقف على الخيمة، واقف على الخيمة. تحياتي خويا رشيد، الله يسهل عليك والله يرحم الوالدين على الاستضافة ديالك وكيف جيتي عندنا كبرتي بينا. انت وليد مكافح، نتمنى من الله سبحانه وتعالى يفتح لك بيبان الخير. كدير بخير، شي مزيان. كيبان لي القضية عامرة تبارك الله، بنادم شاوي. المهم هذه راه صايبه لنا السي رشيد، راه ديرنا شي شوية. السلام عليكم، الله يحفظك. كي داير؟ بخير، الله يحفظك. تحياتي ليك، كلشي مزيان، الله يبارك فيك، الله يحفظك. كي داير المعلم؟ بخير، الله يحفظكم. صافي المعلم. هي تصايبها يبقى على الطياب، الطياب الصحة الرماد تبقى تاكل. ها؟ إلا بغى شي طاجين سير commande كنصايبو صاحبي. طنجية دابا غتمشي ليها نعطيك الطنجية وغيصايب لها الدواجن ديالها والمسائل. إذا فيها كيلو ونص. كدير بخير؟ كاين الدهماني، الله يحفظك. تحياتي، الله يحفظك. تحياتي. كي داير؟ هانتو ال clients هادو جايين كلهم من الطرف ديالنا. السلام عليكم، كي داير؟ بخير. سميتك؟ اسلام. تحية الاسلام. كتقرا مزيان؟ الله يسهل عليك. تحياتي، بارك الله فيك، الله يحفظك. الناس الزوينين راه باينين، بنادم مبشر وصافي. الله يسهل عليك، تحياتي ليك، الله يحفظك. اثنين عاد يجيني الجمل. ولد عمي عشاقه ماشي غلاقه. مرحبا. يا ربي السلامة. ايه. كيلو ياك خويا؟ فيه العطريه ولا بلاش؟ مرحبا. الحمد لله. ملي كيقول لك بنادم بغيت الكفتة بلا عطريه راه ماشي هو، راه واقف ليه، وحنا بيناتنا الله. كتجيب لك كتعطيه كفته بلا عطريه وريجيم كيبغاه هو، باش الحمد لله هادشي باش كسبنا الثقة ديال الناس بالمعقول والصفا. الحمد لله حتى العجوله اللي كنشريو راه كيكون كنشريو من راسي، هذا هو اللي خلى الناس انها تثق فينا. كنشري العجوله لراسي وكان الحمد لله كنذبحهم وكنبيع للناس داكشي، عارفين العجوله اللي كياخذوا، ما كنشري حتى شي سلعه عند شي واحد، وما هذا الا فضل من الله سبحانه وتعالى. المليح ديالك هذا وشري. سير على الله. وما شفتكش وتهلايت بك، واخا عليك الباندي. الله يسهل عليك. وقال لي يلاه عاود معايا. مني كنا في الهيه ما يدع كان يجي مني في القهوة. والله الا كان يجي كان يقول لهم والو. واحد المرة راه عيان كاع وجا. شحال ديال الكلوه موجود الخير موجود. السلعة ديال السبت كزوله. هاد السلعة ديال اللي جبت اليوم ديال سبت كزوله ديال عبده ديال الاقليم ديالنا، البلاد اللي كبرت فيها وتربيت فيها وزدت فيها. مرحبا. الله يسهل. تحية الناس درب النجمة. الحمد لله راه كتكون كل نهار ذبيحة، ذبيحة لا، ديما نهار نهار لا، وديما الجديد. هكا 187 هنا. تحية للمغاربة وتحية للجميع، وما ينساش انا مغربي ما ننساش ادم. ادم ولدك الله يخليه لك، الله يخليه لك، الله يخليهم لك اخويا، وتحياتي لك. في اي وقت. مرحبا بك عند ولد الخيمة. كما كتلاحظ معنا هنايا الناس السلعة ديالهم كما كتشوف معنا بالنوامر والسلعه نقية، ما كاينش التكرفيس في السلعة وفي المسائل، كل حاجة وبلايصه ديالها. كما كتلاحظ معنا هنايا السلعة كتمشي تدريجيا حبه حبه، وما كاينش داكشي اللي كان على بالكم، كلشي غادي نقي الحمد لله عند ولد الخيمة. ومرحبا بكم ومرحبا بالجميع. وقضية كلشي غادي مزروب، ما كنشوفوا النوامر تقول على بال التعطل ولا ما كاينش شي حاجة ديال التعطل، السلعة كتمشي دقه دقه والحمد لله. كما كتشوف معنا الشواي على جوج serveur نقي، ماكله نقية، qualité عند ولد الخيمة. ومرحبا بكم، الف مرحبا. هذه ديال مول الشفنجه. تبارك الله عليك. مرحبا. تحياتي لك. الله يحفظك. الصحة والراحة. ارا خويا بسم الله. ارا نجورو ديك الكفتة، رشيد راه خدام بغيناه ياكل معانا، ولكن احسن ما يجيش ياك نبي. وعنده ال client ومحل عامر تبارك الله. خلينا نتصرفوا على الضريبات. الله يحفظك. شكرا. مرحبا خويا، مرحبا بك. ها انت دي معاك طبسيل. ها ديال الخيمة خويا. ها كاينه الخيمة. رانا الخيمة خويا. كويمينه ومليحه. صافي معلم كاين. رش ليا المليحه. صحة والراحة الصديق. صحتك. كويمينه من الفوق. كاينه سير ما كاينه دور. حنا اش غنديو معنا في هاد الدنيا؟ راه اشبر وحفره الرملة وحفره، هادشي اللي كاين. غدا ولا بعد غدا يقول لك الله يرحمه راه مات. المهم بعدا راه مات شبعان ما مات جيعان ياك نبي. كاينه كل يوم وخزن الغدا. لا كل يوم عاد تشوف غدا، وراه الناس كيقول لك كل يوم وشوف غدا. عايش كل نهار بنهارو. بسم الله خويا سمحان. شوفوا الضريبة كي دايرة. بسم الله. احسن كفته كليت انا والله العظيم، واعرة. هذا شنو هو هذا؟ هذا راه الزيت ديال اللوز واكاجو والكركاع. هو الفرماج. لاحظتي واحد القضية ما داب ولا شنو؟ ما درناه، درناه كنا طحناه الفرماج. طحن معاه؟ داب واقع، داب واقع. نعم مزيان. ها انت شو الضريبة كيدير نبيلة؟ على مزينات ياك. الضريبة هادي ديالك. انا خويا الا بغيت ندير شي ضريبة خاصني نديرها صغيرة بحال قول لي علاش. عندي معده صغيرة ما خاصنيش نعاندك انت. اللي عاندتك غتوحل ليا. قول تبارك الله. لا والله الا بنينه. شو راه دون شيخه. شو الا واحد المذاق شكيل بنينه. مختلف على جميع الكفتة. دخل لك حقك اخويا. امين. وناكلو ديما. ياك يا ربي امين. معانا بروتين. رشيد نخليو ليه؟ كاين واحد ال plan. دابا الكفتة عجباتك انت؟ انا عجباتني. شكون تيقنا؟ ها؟ حتى واحد. غنجيبو شي واحد. ها هو السيد برك انا ما كنعرفو ما كيعرفنا. خويا بسم الله. الله يحفظك. الله يليك. بغيتك تذوق هادي، لا بغيتك تذوقها وتقول لي اش كاين. الله يحفظك. قول اش كاين، قولي بعدا الكفتة ديالاش، شنو هو فيها، ذوق المذاق. مليح الله. ها؟ مليح الله يحفظك. ياك؟ لا انا عارف شوف. والله العظيم انا راه من المتتبعين ديالك. الله يحفظك. والله الا فيما كان فيما يعني كاع الفيديوهات ديالك مؤخرا في ديك واحد المحل يلاه تحل جديد ديال السلطان. كاينه ديال الحوت. راه حل اليوم حل. اليوم الحد، اليوم السبت واقيلا، السبت اليوم. لا راه اليوم السبت. اليوم السبت حل اليوم. المهم هذه المذاق ديالها قلتي؟ المذاق ديالها مليح. هذه فيها البقري وفيها الجمل وفيها acajou واللوز والقرقاع وفرماج احمر. لا مليحة والله الا مليحة. وبصحتك زيدك. لا لا الله يحفظك الله يعطيك. تبارك الله انت راك حاط الامانة. شوف لا كاينه ما يدار. ها؟ لا كاين ما يدار. ياك؟ جابك شي فيديو واقيلا ياك؟ من البلاصة انت من؟ انا كنسكن في انس، انا غرباوي. غرباوه. غرباوه المهولين. غرباوه المهولين. ودابا بغيت نعرف واش دابا تجي من انسي باش تاكل عند راشد؟ لا جاي لهنا عن بعيد هنا. كتعرف راشد؟ تعرفو؟ يلاه شفت الفيديوهات ديالو. ديالي ولا ديالو؟ لا ديالك وديالو، متبعوه هوايا ومتبعو حتى. المهم ناضي ياك؟ لا لا ناضي الله يعطيك الصحة. وبصحتك، بصحة والراحة، بصحتك. ها هو واحد القضية، غدير خبيزة راهي الشيخ. غادي يجيب خبزة أخرى. جوج خبيزات، وحدة غديها للوالد وحدة للوالدة. إن شاء الله. ها؟ إن شاء الله. ضروري ياكلوا من هاد البركة. ها؟ الحاجة الكفتة ما خاصهاش تضيع. راه هو باك غيشوفك. ومسكين غيتشهاها. وحنا كون كانوا عندنا الوالدين باقي عندي الوالد الله يرحمه. صح. يبقى فيه الحال انا بحال هاد الكفتة هادي. كفته مليحة. صراحة. هو ما الوالد عندي انا ما جاش في الوقت، مات مسكين. كنت ناوي شي خير زوين كنت البداية. مات في البداية ديال في البداية ديالك كنتي تنتهلا بهذيك ما كان. وانا بغيتك حتى تتهلا في الوالد ديالك، لان الوالدين راه شوف راه ما كيتعوضوش. نهار يزيد باك راه صافي زاد كلشي. هي الاولى غنديروها حيت كانوا الوالدين بحال كلينا حنا. حيت هما باش كنا حنا صغار كانوا هما كيوكلونا وكينساو راسهم. زيدوا شي طريبه اخرى زين. هذيك بغيت لبواك راهي شنو هذيك؟ زيد عليك الوالدة. الله يعمر هذا. الله يعطيك الصحة. هذاك الشيء راه عندك ناضي الشوايه. الشوايه ديما واحد النصيحة تقولها للموالين، الشوايه ديما تكون مش طايبه. الا طابت بزاف ما بقى فيها ماكله ياك، كتولي تفرتت كتكرمها. هذه معلومة الاخوان، بنادم اللي بغى يطحن الكفتة ويشويها يحاول يخليها نص نص، خاصها تبومبا ياك. داك الشيء اللي كاين. تحياتي لك وكنشكرك. خوت اللي جيتو عند ولد الخيمة تهلاو في هاد الشوايه ضروري، راه مكافئ ضروري ودريويش. وضرب يدك جيبك، لا ضرب يدك ضروري ضروري. الوالدة الله يجيب لها الشفاء يا رب. تحياتي لك، الله يحفظك كي داير، بارك الله فيك. تحية كبيرة لك، احسن ريده في العالم. الله يحفظك، الله يحفظك. تحياتي لمن؟ محمد الباهي. تحية لمحمد الباهي، راك عزيز. تحية لخويا محمد الباهي من عدوة الخيمة، وتحية لك تتا، الله يحفظك. وما عيطنا لك ما كليتي معنا ما والو، ولكن خلينا عركت خليتي حقك وانت خدام ما بغيناش نلهو. المهم باقي لك الحق ديالك ياك. خليناك شوية، خليتي لي شوية. خلي حقك. تصرف عليه واحد الحبيب جا قال لي الكفتة اللي صابت الدراري ما كليتيهاش. ودابا انا شوف، دابا اسمعني مزيان، الكفتة راه عجباتني وعجبات حتى الناس اللي ريحوا معنا كلاو منا. بغيت لا جاو الناس غتوجد لهم هادشي. غدا غتلقى عندي هنا طاجيره فيها هنا في هاد البلاصة كلشي. الله يسهل عليك. وتحية لخويا حسن الكزار، تحية لحسن ما نساوش، هذاك هو المعلم ديالي. هادي خليها ما تقطعهاش. اسمعني حسن صاحبي، شفت منه الخير هذاك الراجل هاكاك، الله يحفظك. دائما غيبقى تاج فوق راسي ذاك الراجل. صافي ما عندي ما نسالك اخويا، الله تحياتي. وجيتو على قبل ولا قبل هو تهلا فيما رشيد غيصيفطوك بلاد غير رجلك هادو. كلشي ديالهم. يتهلا فيكم يتهلا. هو السلوعه راه جديدة داك الشيء الصراحة. درنا لا ترى رجعنا لها، درنا فين تمشيو. كاينه. مشيو اخويا لمحلاتنا، الله يجعل شي بركة. المهم تعشينا عشاء ناضي، طلعت لنا القضية، المهم قضية بين وبين، ماشي شي حاجة اللي غالية، واكله شعبية رخيصة. يلا تحياتي للجميع. كنبغي نشكر اي واحد كيتابع هذه القناة ديال خويا نبيل، حاولوا تدعموه ولا شفتوه طلع لكم هذا الفيديو ما فيها باس تعاونوه، انه دري مكافح ويستاهل تا هو الدعم. وحنا راه اي واحد من الدرب ولا اي واحد من الناس اللي كيبغونا راه كنوقفوا معاهم لله في سبيل الله، نتوما راكم عارفين هادشي اللي كاين. وتحياتي للجميع. تحياتي. تراك خويا غنبقى ديما معاك ان شاء الله. بارطاجينا معكم اليوم الكفشه الملكية اللي كانت الفكرة ديال خويا محمد مول السفنجه، والصراحة ديك الكفشه جات واعرة واعرة بزاف. واللي وصلتوا لهنا شكرا لكم على ال support، شكرا لكم على الدعم ديالكم. السلام عليكم، فيديو جديد ان شاء الله.